السلام عليكم. حنا مازال في ديبو ار سي. دونك دابا حنا في الكا ديال ديشارج ديال كوندونساتور. الوغ لي زيكواسيون ديفيرونسيال لا ميم، غير هنا ما كاينش جينيراتور. الوغ عندنا ار يو سي في لا شارج كانت يو سي بلس او ار ايتيكال او، دونك في ديشارج تكون يو سي بلس او ار ايتيكال زيرو. وحنا كنعرفوا على حساب الكا ديال لا شارج ديال كوندونساتور على حساب لي لوا دوم. سمعوا ليا، لوا دوم هو ان يو ار هي ار فوا اي. للتذكير غنكتب لكم لي غولاسيون هنا اللي حنا كنحتاجوهم، اللي هما عندك كنعرفوا حنايا اي ايتيكالا سي في دي ديال يو سي سور دي تي، وفي نفس الوقت راها هي دي ديال كي سور دي تي. اي كنعرفوا لوا دوم يو ار ايتيكالا ار فوا اي. كنعرفوا كي هي سي في يو سي، وكنعرفوا بان كي هي اي زيرو انتونسيتي ديال كورون فوا تي. اون جينيرال هادشي اللي كنحتاجو. لينيرجي اللي عاد هضرنا عليها في لا فيديو اللي قبل هي ان دومي سي في يو سي كاري. الوغ هادو لي غولاسيون اللي تنخدموهم بزاف. دونك هنا سوا d'après la loi de additivité des tensions, يعني U C plus ER est égal à 0. Alors UR est égal à R fois على حسب اللوا دوم. A كنعرفو I هي C في دي ديال U C sur dt. وخدمت هاد لا غولاسيون حيت انا غنديتيرميني ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار U C دو T. الوغ غتولي ليا UR هي R I avec IC في دي ديال يو سي سور دي تي. دونك هذا بالنسبه يعني ليكواسيون على يو ار اون فونكسيون ديال يو سي. رومبلاسيون في ليكواسيون الاولى وغادي تولي ليا يو سي بلس يو ار اللي هي قلنا ار في سي في دي ديال يو سي سور دي تي ايتيغال زيرو. وهذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ لا تونسيون U de C. إذا هذه هي l'équation différentielle vérifiée par UC. Alors كاينه l'équation différentielle دابا vérifiée par مثلا Q. إذا هنا نديرو l'équation vérifiée par Q de T، يعني par la charge Q de T. alors كما كنعرفوا بأنه عندنا UC بنفس الديمارش بلس UR est égal à ماشي هو إنما زيرو حيت عندنا الديشارج ديال الكوندونساتور. كنعرفوا on a UR هي R fois I avec I غنخدم دابا هي دي ديال كي سور دي تي حيت انا تنقلب على ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ كي. الوغ غادي تولي ليا UR هي R في دي ديال كي سور دي تي. اي كنعرف انايا كي هي سي في يو سي، اذا يو سي ايت ايكال كي على سي. اذا حتى يو سي نردها اون فونكسيون ديال كي. هنا يمكن لي رومبلاسي هادشي وغتولي ليا كي على سي بلس او ار اللي هي ار في دي ديال كي سور دي تي ايتيغال زيرو. دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي با كي. غير الى من الاحسن ما نخليوش لي كونستونط هكا، الا مثلا نقدر نضرب كلشي في سي او بيان نقسم كلشي على ار. لنفرض ضربت كلشي في سي، اذا هاد ليكواسيون كامله الا ضربتها في سي دونك غادي تولي ليا شنو غتولي؟ غادي تولي كي على سي في سي هي كي بلس هي كي دو تي بلس ار فوا سي. هاهي ار في سي في دي ديال كي سور دي تي ايتيغالا زيرو. دونك هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال تاع زيرو فوا سي، دونك راه هي زيرو. دونك هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ كي. اذا هادو لي زيكواسيون ديفيرونسيال في الكا ديال الديشارج ديال الكوندونساتور. الوغ ممكن اننا هادو يعني نورمال، وكاين ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو ار او بيان ديال اي هما اللي غادي نديرهم لا ميم برانسيب اللي درنا في لا شارج غنديرو في ديشارج، غير هو ليكواسيون تيغالا زيرو. الوغ هنا الا كنا هنا ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ يو ار. دونك دابا يو ار دو تي. الوغ غنبداو يو سي بلس يو ار ايتيغالا زيرو، وغنحاولوا اننا نحاولوا نخرجوا يو سي ديتيرمينو يو سي اون فونكسيون دو ار، وما عندناش شي غولاسيون اللي غدينا من يو ار من يو سي ل ار. كاين من يو ار ل يو سي لانها يو ار ايتيغال ار فوا اي، و اي كنعرفوها هي سي في دي يو سي سور تي. تنقدروا نكتبوا يو ار اون فونكسيون ديال يو سي. اما لانفيرس لا، يعني يو سي ديريكتومون او ار ما عندناش. ولكن كنديروا واحد التريك هو اننا كندخلوا على هاد لو تيرم على هذا الديريفي هذا الدري. يعني الا كانت ا ايتيغال بي الوغ الديريفي ا راه يكون كيساوي الديريفي ديال بي. الوغ من هنا
كنديرو اذا ديريفي ديال هاد لو تيرم كامل، كنقول هاد جوج ديال لي تيرم، يعني هذا بارابور تي غيكون كيساوي الديريفي ديال هاد بحال اللي درنا في لا شارج ديال الكوندونساتور. ديريفي ديال زيرو راه هو زيرو. الوغ هنا يمكننا نفرقوا هادشي، تولينا دي ديال يو سي سور دي تي بلس ديريفي ديال يو ار بارابور تي ايت ايكال زيرو. الوغ هاد دي ديال يو سي سور دي تي باش اش كنعرفوا حنا على او ار؟ يو ار كنعرفوها هي ار فوا اي. ها هي on a UR هي R في I. alors هنا UR هي R فوا I. وحنا كنعرفو I عاد قبيله قلنا هي C في دي ديال يو سي سور دي تي. alors en général UR راه هي R في C في دي ديال يو سي سور دي تي. دونك هاد دي ديال يو سي سور دي تي باش تولي هي UR خاصها R فوا C. داكشي علاش كنملتيبليو كلشي في ار فوا سي. اذا هنا هذا لا نكتب هذا، دونك هنا اذا داكشي علاش هاد ليكواسيون نضربوها كامله في ار فوا سي باش هاد لو تيرم كامل. اذا شنو غادي تولي؟ غتولي هي ار في سي في دي ديال يو سي سور دي تي بلس ار في سي في دي ديال يو ار سور دي تي ايت ايكال زيرو في ار سي، راه هو زيرو بلا ما نديروه. الوغ ار فوا سي، دونك هاد لو تيرم هذا كامل هذا راه هو يو ار بلس ار في سي في دي ديال يو ار سور دي تي ايت ايكال زيرو في ار سي راه هي زيرو. دونك هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ يو ار دو تي في الكا ديال الديشارج ديال الكوندونساتور. الوغ هذا بالنسبه يعني ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ يو ار. بقى ليا ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ لانتونسيتي دو كورون اي حتى هي ممكن. اذا يو سي بلس او ار ايكال زيرو. ديريفي ديال هاد لابارتي تنديروها غير هاد في كنديروها في ليكواسيون ديفيرونسيال ديال او ار. دونك ديريفي ديال يو سي بلس ديريفي ار ايكال زيرو. الوغ ملتيبلي كلشي في ار فوا سي غتعطيك هادي راه هي او ار بلس ار فوا سي في ديريفي ديال او ار ايكال زيرو. نقدروا نديروها بالنسبه لو كورون. اذا ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ اي دو تي. الوغ غادي نبداو لا ميم ديمارش يو سي بلس يو ار ايت ايكال زيرو. الوغ حتى هي تندخلوا الديريفي ديال هاد بلس يو ار ايت ايكال زيرو لان الديريفي زيرو سي زيرو. الوغ غتعطينا الديريفي ديال يو سي بارابور تي بلس ديريفي ديال يو ار بارابور تي ايت ايكال زيرو. الوغ هنا نقدروا نسبقوا واحد لا لين عافاكم هي الاولى، لاننا حنا كنقلبوا على ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ يعني فيريفي باغ او ار. من الاحسن اننا حنا كنقلبوا على كل ماشي او ار، كنقلبوا على ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ اي. الوغ اون ا يو ار ايت ايكال ار في اي. دونك ممكن تولي لنا ليكواسيون هي يو سي بلس ار فوا اي ايت ايكال زيرو ايكال زيرو. الوغ ممكن دابا عاد نديريفيو باش نخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال نديريفيو هاد ليكواسيون كامله. اذا دي سور دي تي ديال يو سي بلس ار فوا اي ايت ايكال زيرو. ديريفي زيرو كيما قلنا زيرو. الوغ شنو غادي تولي ديريفي ديال يو سي بارابور تي. دونك ديريفي ديال يو سي بارابور تي بلس لا ديريفي ديال هاد لو تيرم هذا اللي هو ار فوا اي est égal à 0. Alors, d ديال UC sur dt plus dérivé ديال r fois i. هذا dérivé ديال r في i. r c'est une constante نقدر نخرجها من الديريفي تولي هذه غتولي هي r في الديريفي ديال i يعني d de i sur dt est égal à 0. دابا حنا كنعرفوا بان اي هي السي في دي ديال اي سي سور دي تي، يعني هاد الشيء هاد لو تيرم ماشي يولي هو اي، دونك خاصها واحد سي. اذا نقدروا نضربوا كلشي هاد ليكواسيون كامله نضربوها في سي. الا ضربناها كامله في سي دونك غادي تولي لينا سي في دي ديال يو سي سور دي تي بلس ار في سي في دي ديال يو سي سور دي تي ايت ايكال 0 فوا سي راه هو 0. الوغ هادي راه هي هاد لو تيرم راه هو I plus R في سي. هادي راه ماشي دي ديال اي سي سور دي تي وانما دي ديال اي سور دي تي. هادي راه اي، انا راه غير من هنا في ليكريتير.
اذا هنايا ار في دي دو اي سور دي تي وضربنا قلنا كلشي في سي غتولي هي ار فوا سي في دي ديال اي على دي تي. الوغ هادي قلنا سي في دي ديال اي سور دي تي اللي هي اي بلس ار فاش في سي حيت ضربنا كلشي في سي في دي ديال اي سور دي تي est égal à 0. Donc les équations différentielles vérifiées par UR ou I راهما هادو كاين فيهم التريك ديال الديريفي. اذا هنا في ديال UR كندخلو الديريفي U سي بلس R تاع 0 كندخلو الديريفي وكنملتيبليو كلشي في R فوا سي. وفي ديال I كندخلو كبعدا UR راهي R فوا I وكنضربو نديريفيو كلشي وكنضربو كلشي في سي وكتخرج لنا ليكواسيون ديفرونسيال. عاودو هادشي دونك ديريفي ديال يو سي زائد ديريفي ديال ار فوا اي ار كونستونت خرجتها ولات دي ديال يو سي سور دي تي بلس ار فوا ديريفي ديال اي ايكال زيرو. ضربت كلشي في سي. اذا سي هي دي ديال يو سي سور دي تي بلس ار فوا سي في ديريفي ديال اي ايكال زيرو. دونك هادي سي في دي ديال يو سي سور دي تي راه هي اي. الوغ بلس ار فوا سي دي ديال اي على دي تي ايكال زيرو. بقات نبقاو من الناحيه ديال يعني لي غراف في الديشارج ديال الكوندونساتور. في الديشارج ديال الكوندونساتور عندنا لانه تيكون عندنا الا بدينا ب اي سي دونك اي سي اون فونكسيون تي تيكون ديكرواسونت هاكا. دونك كي بدا من هنا ا لانستون تي ايكال زيرو اي سي كتكون هي او. ولا طونجونت وهذا فيه دو ريجيم ترانزيتوار و ريجيم ستاسيونير او كنقولوا ريجيم بيرمانون. الوقت باش كيديشارجا 100% يقارب تقريبا 5 طون. وهاد طون اللي هي لا كونستونت دو طون. دونك ملي هاد لا طونجونت اون تي ايكال زيرو كملوها بلا ريغل كيعطيو هادي هي كتمثل طون. وهاد الا درتي لها هاد طون الا ما كانتش عندي هكا الا ما عنديش لا طونجونت راه طون كتوافق 0.37 او. هادشي في حاله تنزيدها هنا في حاله الا ما عنديش لا طونجونت هي 0.37 او. الا كنا في لا شارج واخا انايا ما عرفتوش في لي فيديو اللي قبل راه هضرت عليها. دونك هنا لا شارج كتكون عندك لا كونست يعني لا طونجونت التقاطع ديالها نيشان هذه هي طون. شحال كتوافق في لا شارج 0.63 او. ولكن ها هي باش اللي ما بانتلوش الو بحال هكا هذه هي او. هادشي في لا شارج كتجي لهنا هذه هي طو. وهاد طو هذه هنا في الكراف كتوافق 0.63. اذا باختصار الا ما كانتش عندي لا طونجونت مرسومه الوغ راه 0. الا كانت في الديشارج الا كانت ديكرواسونت اون جينيرال الا كانت ديكرواسونت وكتكون 0.37 او. الا درتي لها البروجيكسيون على الكراف نيشان هذه هذه كي تتكون تابعه كما قلنا يعني نفس الفارياسيون ديال يو سي هي نفس الفارياسيون ديال كي لان كي كتساوي سي في يو سي. الوغ هنا بالنسبه لينا الا كانت هي لا طونجونت اوب هذه هي وقلنا راها كتوافق الا ما عندك 0.37 او. اذا لا ما عنديش لا طونجونت نجي هكا هذه دايره بحال هكا نشوف هنايا او شحال نضربها ب 0.37 ياك غتخرج لي واحد لافالور نقراها هنا وندير لها لا بروجيكسيون نيشان هذه هي طون. هادشي الا ما كانش عندي يعني لا طونجونت. بالنسبه الاي اون فونكسيون ديال تي كيكون ديكرواسونت تيكون كرواسونت ولكن نيجاتيف. تيكون كرواسونت وتيكون نيجاتيف ومن اش كيبدا بحال هكا. هادي تي اي اون فونكسيون ديال تي ومن اش كيبدا من موا او على ار. وحتى يو ار تابع ليه حتى يو ار سمح لي هنا حتى يو ار تابع ليه وكيبدا حتى هو بحال هكا. يجي لنا هادي تي وهادي يو ار و لا طونجونت هكا هادي راه ديال طون. هاد لا طونجونت اون تي ايكال زيرو اللي كملتيها هادي هو طون حتى فحالو هنا. وقلنا علاش اي كيجي بحالو بحال ار في لا فارياسيون يعني في المونوطوني ديالو يعني واش كرواسونت ولا ديكرواسونت حيت يو ار هو ار فوا اي. يو ار هو ار في اي. دونك هذه هي من ناحيه لي كراف. الوغ هنا بالنسبه لينا وكيبدا يتناقص من هنا من ناقص او. دونك هذا بالنسبه كانت لا ديشارج ديال الكوندونساتور ويعني وهذا الشيء راه
زعما كيتعاود، خاص غير اللي تراجعوه وتعاودوا ديروا دي زيكزامبل عليه و دي زيكزارسيس ودي بروبليم ديال لي ناسيونال وهذا، وراه ان شاء الله يكون خير. الوغ هنا الا عندي نعاود، الا عندي دي كرواسونت وبغيت هي هذه بالنسبه ل سي اون فونكسيون تي، ولا طونجونت هذه هي طو. في حاله ما كانتش عندك يعني لا طونجونت، كتاخذ هاد لا فالور ماكسيمال، يعني هذه هنا وتضربها في 0.37. يعني مثلا ما تجيك هنا مثلا دير لها البروجيكسيون، دونك هذه هي اي واحد دي كرواسون ولا كان كرواسونت، كناخذ هاد لا فالور اللي هي كنضربها في 0.63 كتعطيني هكا. هذه هي طو. هادشي الا ما كانت عندي لا طونجونت. الا كانت لا طونجونت نيشان هكا هذه هي طو، كذلك كانت طونجونت كملها هذه هي طو. دونك هذه هي هادو ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي باغ يعني سوا يو سي ولا اي ولا او ار ولا كي. الوغ في الكا ديال الديشارج ديال الكوندونساتور. اذا ان شاء الله نكملوا في لا فيديو اللي جايه. اذا في الفيديو اللي جاي دونك نقدروا يعني اننا ننتظروا الا كانت شي دي كيسيون ديالكم ولا شي حاجه في لي كومونتير، نعاود نديروا عليها شي حاجه اخرى، او شي حاجه ما بانتش او هذا، او شي خطا يعني سهوا ولا هذا ينبهوني ليه الدراري. وشكرا.